السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي بقيتو مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وفي تمام الصحه والعافيه. والفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. مرحبا بالمشتركين والمشتركات جدد، مرحبا بهم والف مرحبا. اليوم بطبيعه الحال مرحبا حتى بالمشتركين القدام. اليوم واحد الوصفه اللي هي رائعه وزوينه وغادي تعجبكم كما كتشوفوا هنا عندي على الشاشه. واحد الوصفه للناس اللي كيعانيوا من السعال، داك السعال الكثير اللي كيفيقكم في الليل ما كيخليكمش تنعسوا، وفي نفس الوقت اللي كتحسوا الريه ديالكم مزيره. دابا مع هذا الوباء راكم عارفين الاعراض اللي كنحسوا بها اللي كنكونوا مرض، وفي نفس الوقت كتحس بالضيق في التنفس وعندك المناعه طايحه والعياء والتعب والتنفس ديالك ضعيف. اليوم واحد الوصفه اللي هي رائعه وسهله وما فيهاش شي حاجه اللي هي صعيبه، ولكن عندها واحد فعاليه لان هي خطيره بزاف. عندنا واحد الحامضه البنات، نتوما اللي بغيتو حامضه ولا برتقاله ولا الرنج كان احسن. الا لقيتو الرنج هذاك اللي كيكون برا احسن. ممكن نشدوا الحامضه البنات كنبقاو ندلكوها مع يدينا على شي حاجه قاصحه هكا باش كترطب لينا، ولا كنخدموها غير بيدينا كما كتشوفوا هنا في الصوره، ولا كتدلكوها مع البوطاجي ولا مع شي خشبه قاصحه هكا كتحسي بها القشره رطابت. هنا من بعد ما نقوموا بديك الطريقه ديال الدلك، كنحطوها فوق واحد النار اللي تكون هادئه قليله، ونحاولوا هاد الحامضه هادي ولا هاد ولا برتقاله ولا كيف ما قلت لكم الرنج اللي كيكون برا راه معروف عندنا في كل مدينه راه موجود، كيكون غير تجيبوه تغسلوه مزيان وصافي. كنديروها فوق واحد العافيه اللي هي مهيله حتى كنشوفوا ديك البرتقاله ولا ديك الليمونه تحرقات من برا كامله، غير من برا ديك القشره ديالها رجعت بحال اللون ديال الفاخر، ولات ليكم كحله. كتبقاو هكا حتى كتقلبوها من الجوانب، من جناب الجوانب كامله. وفي نفس الوقت البنات واحد النصيحه، ملي تكونوا كدلكوها تحاولوا ما تحلش ما تحلش باش ملي يكونوا كديروها فوق النار ما يخرجش هذاك العصير ديالها. صافي كتبقى هكا حتى كنتحصلوا عليها ديك القشره اللي من برا بحال الفحم ولا بحال الفخر كحله. حاجتنا فيها تولي هكاك. هانتوما غتشوفوا معايا الطريقه اللي كيف غديروا باش نستعملوا هاد الحامضه هذه اللي عندها واحد الفعاليه لان هي زوينه بزاف بزاف. غادي تجربوها وغادي تنال الرضا ديالكم وغادي الوصفه غادي تنجح معكم بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من هذا المشكل. هنا من بعد ما حيدتهم فوق النار هانتوما شفتوا راه تحرقات ليا ديك القشره الفوقانيه ولات بحال اللون ديال الفخر، غير شي ضريبات قلال اللي بقاو ماشي مشكل. في نفس الوقت ملي يلا نخرجوها نحيدوها من فوق البوطه تكون باقا سخونه، نشدوا واحد الفرشيط باش ما نتحرقوش ونقسموها هكا على جوج، نقسموها على نصفين، تقسم هكا على جوج. راها واحد الوصفه اللي هي رائعه وزوينه وما فيهاش شي حوايج صعاب ومواد طبيعيه وموجودين في كل بيت نعالجوا بهم ريوسنا. انا لقيت الراحه عليها بزاف، زعما هاد الوصفه هذه راه ما نكذبش عليكم رائعه رائعه بزاف. المهم هنا جبت واحد الموس وغنحاول بشويه نقسمها على جوج، واخا سخونه غادي تحرقني ولكن غنصبر معاها حيت حاجتي فيها تكون دافيه، تكون هاد الحامضه دافيه ونستعملها. هانتوما شفتوا راه كيطلع منها البخار حيت باقا سخونه الحامضه، ما تخليوهاش تتبرد، تكون باقا سخونه. يلا حيدتوهم فوق النار وتحاولوا معها وتصبروا غير شويه وتاخذوا واحد الفرشيط وتشدوا به وتحلوها وتقسموها على جوج ولا لنصفين. وهنا غادي نضيفوا ليها واحد المكون حتى هو لان هي زوين. وقبل البنات الا كانوا شي عظيمات دوك العظومه غادي تحيدوهم. كاين بعض الاحيان الحامض ما كنلقاوش فيه العظومه بزاف، انا درت الرنج كيكون فيه شويه العظومه ولكن عنده فعاليه زوينه. ما كانش ماشي مشكل، يمكن نستغناو عليه وديروا غير الحامض ولا البرتقال ولا الليمون اللي كناكلوا، البرتقال ولا الحامض. وكل بلاصه وشنو كاين اللي كيقول لك الليمون هو الليمون اللي كناكلو والليمون كاين اللي كيعيط عليه على الحامض. المهم كل واحد، المهم انا عطيتكم التفسير ديال كل حاجه. المهم هنايا كتشدوها وكتضيفوا ليها واحد شويه البنات ديال القرفه. ماشي البنات اللي مرادين كاملين نوجه لكم كنعطيكم هاد الوصفه هذه. انا غير ولفت كنقول للبنات دائما كنبغي نحيدها وما كنقدرش، ولفتها كنزيد واحد شويه واحد راس معلقه ديال القرفه. المهم انا غندير غير على ديك الجهه نوريكم. غندير واحد شويه ديال القرفه وغادي نجيب واحد المعلقه وغادي نبقى نحاول بحال غنمزج دوك الخليط ديال داك الحامض ولا هاد الرنج مع داك شويه ديال القرفه ونخلط مزيان. نحيدها من تما حيت فيها دوك العظومه نحيدهم ونديرها في طبيسيل اخر
وانتم غتشوفوا الطريقه اللي غندير. ولا بان لكم عاوتاني شي عظيمات اخرين يمكن لكم تحيدوهم. كتبقى هكا كتمزج. هانتوما شفتوا بقاو ليا شي عظيمات لداخل ما بانوش ليا في الاول. كنبقى هكا كنخلط وانا كنمزج داك القرفه مع داك الخلاصه ديال الحامض. شتي كتولي دايبه، راه كتولي بحال طابت، بحال مرقده، بحال طايبه. كنخلط مزيان. هنا كان عندكم البنات العسل الحر، الا زدتوه كان افضل واحسن وغتغنيو هاد الوصفه هذه. بالنسبه لعندي انا درتها غير بالقرفه والحامض. العسل ما بقاش ليا، درتها غير بالقرفه والحامض. عطات الحمد لله النتيجه، واحد النتيجه اللي زوينه. من الاستعمال الاول الثاني الثالث كتحسي بالراحه الحمد لله. بالنسبه للناس اللي عندهم الضيق ديال التنفس، حتى الناس اللي عندهم الربو راه زوينه. الوليدات الصغار حتى هما اللي عندهم الربو ديروا لهم هذه الوصفه، راه كيتعالج بها الربو البنات، راه رائعه وزوينه. كما قلت لكم كان عندكم العسل يمكن لكم تضيفوه، ما كانش تكتفيو غير بالقرفه والحامض صافي. كتخلط شتي المذاق دقت انا شويه، راه زوين المذاق ديالها، راه ما تخافوش منه حتى الوليدات راه يمكن لكم تاكلوه. المهم ندوزو دابا نوريكم الطريقه كيفاش تناولوها والطريقه ديال الاستعمال ديالها. راه حتى الطريقه ديال الوصفات في الاستعمال حتى هما راه كيعطيو، حتى هما هما اللي كيزيدوا عاد كتعطينا الوصفه الفعاليه والنتيجه زوينه. هنا البنات حاولوا ديروها حتى الليل ملي تبغيو تنعسوا، تكونوا تعشيتوا ساليتوا تتبغيو تنعسوا عاد ديروها. وملي تستعملوا هذه الوصفه تناولوها وغتمشيو للفراش ديالكم وغتغطاو شويه بشي موانطه رقيقه ولا شي زير. دابا مع الحريره ما كيقدرش الواحد يتغطى بشي حاجه غليظه، وتنعسوا وتغطاو وتحاولوا ما تعرضوش بزاف لسميتو للبرد. ما تعرضوش للبرد، حيت هاد الوصفه كتسخن لك الذات ديالك وكتعرقك وكتحسي بالعرق، وصدرك حتى هو كيعرق، وكتحسي بالسخونيه والدفء والجسم ديالك كيدفى. وداك مع هذاك التعرق داك الشيء اللي عندك لداخل راه كيخرج وكيتحيد. وفي نفس الوقت كتحسي بواحد الراحه في النفس ديالك ولا في الصدر ديالك. داك الثقل اللي كيكون عندك في الصدر ديالك، راه بزاف ديال الناس اللي كيعانيو هاد الايام داك عنده ثقل في الصدر ديالو، كيقول لك بحال عندي شي حجره على الصدر ديالي وما كنقدرش نتنفس والتنفس ديالي عندي ضعيف. وواحد الصديقه ديالي حتى هي وقع لها هذا المشكل ودارت هذه الوصفه الحمد لله ولات مزيانه. المهم الوصفه ديروها كما وريتها لكم وكيف ما عطيتها لكم، وتبعوا غير الطريقه والمراحل وغادي تنجح معكم الوصفه. غير هي اللي نوصيكم عليها، حاولوا ديروها في الليل من الاحسن باش تنعسوا وتغطوا وما تشربوش عليها الماء، حيت ديك القرفه سخونه زوينه والعسل الحر حتى هو زوين، وما تشربوش عليها الماء. وبسلامه عليكم والى فيديو لاحق ان شاء الله. ونتمنى الوصفه ديالي تعجبكم ولا الوصفات ديالي كاملين يعجبوكم.